تاكلش ليه يا عبد السلام؟ ده انا عامله لك فطار حلو قوي. ده فطار حلو، ده فول وطعميه. ايه انت اتعميت يلا؟ وايه البيت ده؟ قصدي انت مش شايف بيض وجبنه وشايف بلبن وعيش؟ خد خد لقمه الفول دي حلوه. استنى ماما سامي لما تيجي اكل معاها. لا هتاكل من ايدي انا، ماما سامي هتتاخر ومش هتيجي دلوقتي. يلا خد اللقمه دي. انا برضه هستناها. كده تكسف ايد ماما سعاد. طب انا بقى زعلانه منك. وانا كمان زعلان منك. ليه؟ انا عملت لك حاجه؟ مش انت ما بتحبنيش زي ماما سامي بتحبني. لا بالعكس، ده انا بحبك وبموت فيك كمان. انت بتكذب عليا. لا مش بكذب عليك، اقول لك بالحق بالحق يعني، اصل انا كنت الاول ببقى زعلانه منك عشان انت كنت شقي وبتقعد كده تحط لي بقى الشطه في الشاي وتجري ورايا واجري وراك وكده يعني، لكن خلاص انا دلوقتي سامحتك. مش انت اخو سهى بنتي؟ انا بحبك زي سهى بالظبط. يا مش هتزعليني تاني؟ لا مش هزعلك تاني ابدا، بس انت كمان ما تزعلنيش ونكمل بقيه الاكل. اتفقنا؟ اتفقنا. خلاص انا عايزاك بقى تكمل الاكل ده كله عشان هديك بقى حاجه هتحبها قوي. استنى بص شايله لك ايه؟ هاكلك دي بعد ما تخلص الاكل كله، دي اغلى شوكولاته في السوق، دي بنص جنيه. يلا خد يا حبيبي. مش عايزه. اه